شوفوا هالخبزة الرائعة، فيكن تلفوا فيها سندويشات. شوفوا ما أروعة. هيدي اليوم وصفة سهلة مشاهدينا الأعزاء، مكونات عادي متوفرة عندكم بالبيت، هي بسيطة جدا. فيكن تعملوا اليوم خبز، ولكن رح نعمل مقادير عن جد ناجحة. يعني هيدي المقادير اللي رح نعملها اليوم دقيقة بتخليكم تحصلوا على خبزة طرية بتنطوى ما بتتكسر. وأيضا طريقة عملها بددلكم عليها على المقلاية كيف إنه بترتفخ معي. في بعض الملاحظات بدنا نحطها مهمة جدا، لأنه في ناس بواجهوا هيدي المشكلة. خبز رائع طري بنلف للسندويشات، خبز للسحور. خليكم معنا، هيدا الفيديو لإلكم. بوعاء عميق بدي أوضع الطحين، طحين متعدد الاستعمالات، وبدي أرجع أضيف فوقه الملح. وهلأ بدي أحركهم بإيدي شوي. من بعد ما أحركهم بإيدي بدي أضيف الزيت النباتي، وبدي أرجع أضيف بعدها المي الدافئة. عم نستعمل مي دافئة هون. وهلأ بدي أضيف الخميرة الجافة الفورية، وبدي أحركهم بالملعقة بداية. بحركهم لا يشرب هيدا الطحين المي شوي، مثل ما عم تشوفوا هلا عندي. من بعدها بدي اقلبهم على الطاولة لأعجن هيدي العجينة. رح تلاحظوا عندي انه لازم تلتصق عند العجينة شوي وقت اللي بدي اعجنها، وهيدا الشي لازم يكون ما بضيف طحين. بستمر بالعجن لانه لازم تكون كمية السائل فيها شوي منيحة لا تطلع الخبزة ناشحة عندي. من بعد ما استمر بالعجن رح ترجع تاخد على بعضها وتتكامش، تطلع جيدة جدا. هلا شفتوا هيدي العجينة كيف صارت لزجة ورائعة وطرية جدا. بعجنها لمدة 4 ل5 دقائق على اليد أو إن كان على العجانة. من بعد ما عجنها بكورها بهيدا الشكل، وبرجع بوعاء برش شوية طحين، بحط هيدي العجينة برش طحين منقلة على، بغطيها بشكل جيد وبتركها ترتاح عندي وتخمر بحرارة الغرفة لمدة 45 دقيقة. بعد 45 دقيقة برفعها من هيدا الوعاء. شوفوا عندي كيف صار حجمها، شوفوا قديش هي طرية ورائعة. رح فرجيكم انا وعم شيلها من الوعاء كيف رح تلتصق بايدي شوي، وهيك لازم تكون. بوضع هيدي العجينة على الطاولة، بدي جهزها لقطعها على 4 قطع. كبسها شوي بايدي على الخفيف، وبقطعها ل4 قطع على هيدا الشكل بالسكين. بفصل هيدي القطع عن بعضها، وبرجع بكور كل حبة لحالها بهيدا الشكل. بضغط عليها من الأسفل لتاخد على بعضها وتعطيني شكل دائري. هلأ هيدي العجائن صارت عندي جاهزة. بدي غطيهم واتركهم يرتاحوا 25 دقيقة مش أكتر. بعد 25 دقيقة بيخمروا عندي بيرجعوا شوي. هلأ بدي باشر برقهم.
شوية طحين على الطاولة، بضغط على هيدي العجينة كمان من بعدها برجع شوية طحين من الأعلى. هلأ أنا وعم رقها بدي أتساعد شوي بقليل من الطحين لما تلتصق عندي بالطاولة. والرق لازم يكون رقيقة، يعني لازم تكون هيدي العجينة رقيقة، مش كتير رقيقة انه تكون ورقة، بس تكون انه رقيقة ومنيحة، لانه هيدي العجينة لتنجح عندي ما لازم تكون سميكة. هيدا الحجم اللي بدي اياه، هيدا الرق اللي بدي اياه مثل ما عم تشوفوا. بغطيه وبتركها 10 دقايق. كمان العجائن التانية بمقلاية حامية على النار بدي اوضع هيدي الخبزة. هلأ هون بدكم تنتبهوا للملاحظات. بعد 30 ثانية رح لاحظ انه هيدي الفقاعات بلشت تظهر عندي. بس تظهر عندي الفقاعات بدي اقلبها على الجهة التانية. هون قلبتها اول مرة. هلأ بدها تبلش ترتفخ عندي بشقفة. بدي اضغط مكان مش مرتفخ. ليه؟ لوصل الحرارة لخليهم يرتفخوا. هون ما بنضغط مكان الارتفاخ مشاهدينا بهيدي الخطوة. بس يبلش عندي يرتفخ بقلبها شوي، بشوف لونها وبقلبها. هون هلأ بدي اضغط مكان الارتفاخ. كمان بالشقفة بدي اضغط ولكن بحذر، لأنه إذا انفختت عندي أو انخزقت عندي هيدي العجينة رح يظهر الهواء لبرا وما رح تكمل معي ارتفاخها. بضغط شوي شوي مكان الارتفاخ لعبي الهواء بالداخل، وبتكون عندي هيدي الخبزة رائعة جدا، شهية مرتفخة ناجحة. بقلبها شوي على الجهة التانية لتاخد شوية لون، وبتكون عندي جاهزة. في شيلها ارفعها عن النار، وفي نفس لها الهواء على هيدا النحو اللي حتشوفوه هلأ. بطرق عليها شوية، بنفس هيدا الهواء، بشيلها بحطها على منشفة. بحط باقي الخبزات فوق بعض على منشفة وبغطيهم تا ما ياخدوا هواء ويبسوا عندي، ولازم يتغطوا بشكل جيد. شوفوا عندي هيدي العجينة طرية، تنطوى بشكل جيد. للساندويشات، للفلافل، للشاورما، للجبنة واللبنة، رائعة جدا. شوفوا كيف عندي ما بتتكسر لأنه طرية. طبعا موضوع التغطية هام جدا، وما حطها كتير على النار هام جدا. طيب، هيدي خبزتنا. شوفوا قديش هي رائعة. طبعا فرجيتكم عليها أنا. شوفوا هالخبزة الرائعة، فيكم تلفوا فيها سندويشات. شوفوا ما أروعة. طبعا لازم نغطيهم، بس نخلصهم هالخبز نغطيهم، نحطهم فوق بعض، نغطيهم بشقفة بمنشفة. بسم الله، رح ندوقها هيك بدون شي لأنه بتستاهل. كتير طيبة، اقتصادية، سهلة، رائعة للسندويشات لكل شي. هلا في شغلة طبعا أنا حبيت أعملها اقتصادية وبسيطة. هلا اللي بيحب يحط لها معلقة طعام حليب بودرة، في إذا بده يعطيها شوي بعد، يعني طراوة أكتر أو نكهة بعد أكتر، في يحط لها. اما اذا عنده حليب سائل ببلد ما في عنده حليب بودرة، في عنده حليب سائل، ما يحط حليب سائل. يعني المقادير السائلة يحطها كلها حليب سائل، يحط نص حليب سائل والنص التاني مي. اما اذا عنده حليب بودرة ما عنده سائل، او في عنده بالبيت حليب بودرة، يحط مع المي معلقة وحدة بس حليب بودرة. وفي ايضا يعملها بدون حليب، وبتكون من اطيب الخبزات مثل ما عملناها مشاهدينا الاعزاء.
تابعونا واشتركوا، وإلى اللقاء، إلى حلقة مقبلة.